كيفكن على العال؟ رجعت لكم اليوم فيديو جديد، وهذا الفيديو على كوكب المقالب. طبعا مستغربين شو المقلب في القصة. طبعا هو راح يكون مقلب في ريما، واللي هو انا يعني فهماها انه يعني راح اعمل حفلة ل 2000 مشترك، عصرت ال 2000 مشترك صحيح. بشكركم كثير كثير، وبحبكم كثير كثير لانكم وصلتوا لل 2000. وطبعا هذه مش كيكة، هذه بالون هيك على شكل راس قلب، واحنا يعني مغطينه بالكريمه وهيك يعني. وراح يعني اعمل يعني انا قاعدة بحتفل مع ريما يعني ومبسوطين وهيك، اخر تيجي تقطع الكيكه تنصدم. وخليكم مع الفيديو عشان تشوفوا ردة فعلها. مرحبا حبايبي، كيف الحال؟ ان شاء الله يكون على العال. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، وهذا الفيديو مع اختي ريما. طبعا هذا الفيديو كوكب الحفلات، وهو شو يا ريما؟ حفلة ايش؟ حفلة 2000 مشترك. شكرا كثير، بنحبكم كثير كثير على لانكم وصلتونا ل 2000 مشترك، وان شاء الله بدنا اياكم توصلونا لل 100,000 مشترك والمليون، وبنحبكم كثير كثير. وكيف يا ريما الكيكة حلوة؟ طبعا هاي الكيكة احنا عاملينها في البيت، لانه يعني حبينا احنا اللي نزينها ونعملها وتكون كثير يعني حلوة. يلا يا ريما نبدأ في تقطيع الكيك. يلا مين بده يقطع؟ انا انت؟ مع بعض مع بعض. يلا امسك، شيل هذا البالون بس. بلاش. يلا 1 2. شو هاد؟ اكلتيها يا ريما. يو شعري، شعرك مال؟ لا لا تخافي، شعرك الطاقة شعرك. كيف يا ريما المقلب؟ يو يو طارت المارشميلو، طارت. حرام. كيف شعورك لما عرفت انه بالون؟ البنت زعلت. يا ريم زعلت. اجى على رمش كريمة. ريما تفضلي خدي حجر من الحجر راضيها. المارشميلو. طيب شكرا. نكمل. لا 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 حرام يا يا كريمة، صرت ولا كريمة بيضة. كيف حلو المنظر؟ طبعا المقلب انا كثير كثير عجبني وحبيت فكرته كثير، وانت يا ريم ما حبيتي فكرته؟ بتضحك بكيفك. هو يعني عمي في شيء ضخم ضخم، يمكن عشان في يعني كريمة كثير. وكيف؟ يوم مش فاضي. وخلص هيك بكون خلصت رحلتنا على كوكب المقالب، وراجعين على كوكب الأرض. ولا تنسوا تضغطوا subscribe وال share وال like وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد احنا بننزله. ولا تنسوا الابتس، مش عارفة أحط صبعي، لا تنسوا الابتسامة. مع السلامة.